السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة أطباق وتدابير سيهام القلمية. اليوم بحول الله راح نقدم معاكم ونقدم لكم مشترياتي للمطبخ لشهر رمضان إن شاء الله، اللي إن شاء الله يوصلنا كامل على خير وعافية ونكونوا كل مرتاحين ومهنيين في ديارنا يا رب العالمين. نبداو أول حاجة مع المشتريات تاعي اللي هي عندي هنا كيما راكم تشوفوا هنا، هادوما mes coups de cœur تاع المشتريات تاعي تاع نهار اليوم اللي هما des sets de table. انا شريتهم كيما هكا في ال gris وال bleu، خاطر ماكش ال service تاعي تاع رمضان ان شاء الله فيه le bleu، على بها شريت la couleur هادي. كاينه aussi في le vert، حتى هم حلوين. هادوما يعملوا 25000، voilà، الوحدة 25000، يعني زوز ب50000. كنت شريت ايضا هذا ال porte-manger اللي راكم تشوفوا فيه هنا معايا. voilà، هذا ال porte-manger انا déjà عندي منه ثلاثة، كان يخصني واحد، زدت لحقت الرابع خاطر ماكش لقيتو pratique خلا باه نخبي اللحم في ال congélateur، يعني ما بقاش عندي خلا هذاك المشكل تاع حاشاكم الدم يسيح لك في ال congélateur ولا، وتشوفي المنظر تاع ال congélateur تاعك ديما مرتب وديما نظيف. هدايا شريته ب 15000. عندي aussi هادي l'assiette اللي راكم تشوفوا فيها، l'assiette هادي تاع الكزاز، voilà، هاو ال prix مكتوب فيها d'ailleurs، وشريتها ب 10000. هديه باش نحط فيها البوراك في رمضان، ولا تحطوا فيها دوك les cigares المعسلين، ولا يعني الذوق يبقى اختياري، كل واحد واش يحب يحط فيها. هنا حبيت نشري deux، malheureusement لقيت واحدة برك، شريتها ب 10000. aussi شريت هذا طابليي تاع la cuisine كيما راكم تلاحظوا فيه، يعني واحد طابليي يهبل، voilà، flamingo. هذايا le tablier يعمل 65000، يعني جاي cuir، يعني ما يدخلناش الماء. كي تكوني تغسلي في الماعن والله ما تخميش على ديك انه يدخل لك الماء يقيس كرشك ولا حاجة. يعني هدايا مليح بزاف و pratique بزاف، يعني انا عجبني وعجبتني même la couleur تاعو. ان شاء الله نتوما تاني تعجبكم، قولوا لي ولا كان عجبتكم في les commentaires. عندي هادي aussi، شريت هادي la pochette الصغيرة دي، نحطوها نعلقوها في les tuyaux تاع الكوزينة، voilà، نحطو فيها جاكس ولا l'éponge اللي نغسلو فيها الماعن، باش تبقى ديما الدنيا تاعنا مرتبه ونظيفه، ما تبقاش هذيك الميمان تزرزق وكل شيء. يعني هديه شريتها ب 7500. voilà، شريت تاني هاد ال pince كيما راكم تشوفوا فيه هنا، هذا شريته كيما هاك بالدمه en bois، خاطر ماكش الاخر تاعي noir هذاك كنت خدمت به قبل معاكم، تاع هو زعما حاس في روحو inox، mais malheureusement كي غسلته تقشر شوية ولا يصدد لي، et ben ما نحتاجوش، نحتاج كيما هكا خير en bois، نغسل ونعاود نخدم بها، c'est super pratique هادية. voilà، انا شريت هذه ب20000. كنت شريت ايضا هادوما les moules تاع السيليكون اللي على شكل مهراس، جايين كيما هاك. كاينه واحد الاخت طلبت مني، قالت لي سهام لكان تقدري تعملي لنا des salés على شكل مهراس. نقولها يا حبيبتي راني ما نسيتكش، ما كانوش متوفرين عندي les moules هذوما، هاني شريتهم، لقيتهم pratiques ولقيتهم سومتهم raisonnable par rapport الاخرين هذوك اللي تجيب الوحدة هكا تاع الحديد، هذوك لقيت وحده فريدة ب 6000، يعني السعر تاعهم غالي بزاف. et ben شريت هادوم تاع السيليكون ب 15000، هادوما تاع السيليكون. شريت aussi هذه الطبقة الصغيرونه ديا اللي نحطوا فيها الكسرة كيما راكم تشوفوا، هذه شريتها ب20000. تاني الحاجة اللي عجبتني فيها انه هذه الكتانه دي اللي حاطينها لها من الفوق تتنحى، يعني نحيوها ونعاودو نغسلوها ونرجعوها عادي جدا. وهي صغيرة vraiment، بالك شوية تبان لكم كبيرة في الفيديو، بصح هي صغيرة، يعني تهز يا ربي واحد الخبزة تاع كسره. voilà، شريت ايضا هادوما جوج سينيات هادوما تاع نطيب فيهم بيتزا. يعني déjà ما نكذبش عليكم، انا هذه كنت جربتها، شريت هذه هي الاولى كي جربتها ولقيت البيتزا تاعها تجي vraiment كيما تاع برا، يعني تجي طيب فيها واحد البيتزا روعه كيما الفوق كيما التحت. عاودت زدت شريت هذه الثانية، هادو من الوحدة ب25000. voilà، شريت هذا البلاتو. كيما راكم تلاحظوا فيه lion plastique. شوفوا يعني بان واحد الطابلو فيه يهبل. هذا شريته ب 18000. عجبني aussi كي عاد كيما هك، هذه الحاشية تاعو بشغل دونتيل. وهذا هنايا شريته ب la lavande. هنايا الطابلو هذا يعني باهي، soit تحبي تشربي فيه قهوة الصباح ولا après الفطور، ولا خير ما ضلي تجبدي في les plateaux تاع l'inox ولا تاع الحطب، puisque يفسدوا مع الغسيل في كل وقت. يعني هذا جاني pratique، 18000 برك. قلت وعلاش لا، والله غير نجيبو للدار. voilà، وشريت هادوما المنظمات هادوما المشهورين جدا كما راكم تلاحظوا فيهم. هادوما يعني كما نقولوا حنايا حاجة pratique وتنظم لك الفريجيدار. انا عندي منهم déjà ربعه. يعني بربي ان شاء الله راح نشارك معكم طريقتي في تنظيم الثلاجة وتشوفوهم. عندي déjà ربعه وممكن خصوني يسمى نستعمل فيهم، ننظم فيهم المشتريات تاعي في ال frigidaire et en même temps ننظم فيهم عفوا مواد التنظيف اللي نحط تحت l'évier، باه تبقى لي ديما الدنيا نظيفه. وكي نجي نمسح ولا واش كان، juste نهز هادوم برك، ما ضلش نهز بال produit ولا. يعني هادوما super pratiques انا نشوفهم. الواحدة ب 7500، كيما هاك زوز ب 15000. voilà، وعندي هنا اخر حاجة في مشترياتي تاع نهار اليوم، شريت toile cirée ل la table كيما راكم تشوفوا فيه. يعني انا عجبني بزاف بزاف هذا toile cirée تاع الطابله. تبان هكا حاجة originale مع هذا الحطب اللي بان كيما هكا و le citron. يعني انا عجبني بزاف هذا. le mètre تاعو 35000. انا عندي طابله تاع ربعه برك، كنت شريت لها un mètre 25 je pense. voilà، مليح بزاف خلاه، عجبني. ان شاء الله نتوما تاني يعجبكم. وبهذا نكونوا كملنا مشترياتي تاع نهار اليوم. نتمنى انها تكون عجبتكم كيما عجبتني انا. ما بقى لي غير نقول لكم دركا اتهلاو في رواحكم. قبل ما نودعكم برك، نتمنى كل وحده تشاركني برايها في المشتريات تاعي في رمضان في les commentaires، وتقولوا لي نتوما تاني واش شريتو كمشتريات لرمضان. بالنسبة للبنات اللي سقسيو على صفحتي في الفيسبوك، bon انا الفيسبوك تاعي اسمه سي هام. voilà، عندي نخلي لكم ان شاء الله في صندوق الوصف ولا في التعليق الاول، بربي ان شاء الله نخلي لكم الروابط. انستغرام عندي سيمي لاجلمواز، وعندي تاني صفحة في الفيسبوك اللي هي groupe ولا مجموعة في فيسبوك اسمها la cuisine algérienne 24. نتمنى انه يكون عجبكم مشترياتي لنهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم، ونلتقي مع فيديو لاحق ان شاء الله. مع.